خلال ورشة عمل مشتركة بين حقوقيين وسياسيين كرد من سوريا في مدينة بون الألمانية، تمت مناقشة مشروع دستور محلي لحكومة كردية محلية داخل سوريا. المزيد من التفاصيل في التقرير التالي. بمشاركة حقوقيين كرد وممثلين عن المجالس والأحزاب الكردية السورية، أقيمت في مدينة بون الألمانية ورشة عمل بعنوان القانون واستراتيجية عمل الحركة الكردية، نظمها المركز الكردي للدراسات والاستشارات القانونية ياسا. ونوقش في الورشة مشروع دستور محلي لإقليم كردي في سوريا تتمكن من خلاله كافة مكوناته بإدارة مدنهم وقراهم ذاتيا بشكل يضمن التعايش المشترك عبر حكومة محلية منتخبة، بالإضافة إلى العمل على تأسيس لوبي كردي في الخارج. الحقوقيون والسياسيون المشاركون في الورشة تحدثوا لأورينت نيوز عن تفاصيلها. عملنا اليوم بتحضير لدستور للإقليم الفيدرالي في سوريا الديمقراطية المتعددة المستقبلية المرتقبة ضمن الدولة الواحدة، وكان يتضمن أهم النقاط التي ركزنا عليها: أولا المساواة في حقوق بين الأفراد جميعا، ثانيا المساواة بين المرأة والرجل، أهم نقطة هي المساواة بين كافة أطياف المجتمع الموجودين في هذا الإقليم من آشورين وكلدان بدون النظر عن القومية أو الديانة أو عن اللغة. حصل هناك فراغ في المناطق الكردية، وقام الكرد بإملاء هذا الفراغ من الناحية الأمنية ومن ناحية إدارة المناطق الكردية أيضا، وبهذا نشأ نوعا من حكومة ما يسمى حكومة الأمر الواقع. الحكومة تسير في أعمالها، يعني السلطة الموجودة تسير في أعمالها حاليا، وهذا المؤتمر أو الورشة الذي تم اليوم يسعى إلى تطوير أعمال هذه السلطة الموجودة. تناقشنا اليوم عن ضرورة إيجاد لوبي كردي يقوم بدعم نضالات الشعب السوري في الداخل، لأن المرحلة حساسة جدا، وما يتعرض له الشعب السوري بشكل عام والشعب الكردي بشكل خاص يتطلب إيجاد دعم خارجي لنضالاته العادلة. نحن بلقائنا اليوم قمنا بإيجاد آليات تشكيل لوبي كردي في الخارج، ونتمنى أن ننجح في مسعانا هذا خدمة لمطالب شعبنا في الداخل. سنقوم باقتراح أولا التواصل مع الأوروبيين وتشكيل لجان أصدقاء الشعب الكردي في غرب كردستان من أجل مساندة الأكراد في غرب كردستان في أوروبا، وهم بدورهم سيقومون بعلاقات مع المؤسسات الأوروبية. يرى الكرد بأن النظام اللامركزي هو النظام الذي سيضمن لهم ولكافة المكونات العرقية والدينية الأخرى حقوقهم في سوريا المستقبل دون المساس بوحدة أراضيها. إقليم كردي ودستور وحكومة محلية يعتبرها الكرد في سوريا حقا مشروعا بعد عقود من الظلم والاستبداد، فيما قد تعتبرها بعض أطراف المعارضة تمهيدا لمشروع انفصالي يهدد وحدة سوريا. ماكسيم العيسى، أورينت نيوز،